ازيكم؟ كنا اتكلمنا كذا مرة قبل كده عن المشاكل اللي احنا بنواجهها دلوقتي في تصميم المدن، وانها خلتنا نعتمد بشكل كبير او بشكل اساسي على العربيات، ما نقدرش نستغنى عنها ابدا. يعني مثلا اغلب المدن الجديدة دلوقتي ما تقدرش تعيش فيها من غير ما يكون عندك عربية. لو رحت اشتريت شقة هناك يبقى لازم تشتري معاها عربية، ومش ليك لوحدك، لا ده كمان لكل افراد اسرتك، لان لو ده ما حصلش هتواجهكم مشاكل كتير جدا، لان مستحيل انك تقدر تمشي فيها على رجليك، وخصوصا في الصيف، مع ان ده الطبيعي انه يحصل. الغريب بقى ان ناس كتير قوي فاكرين ان السبب الاساسي لده هو المناخ الحار. المناخ بتاعنا ما بيساعدش على المشي في الشارع، وشايفين ان الناس في اوروبا بيحبوا يمشوا ويستخدموا العجل علشان الجو عندهم حلو، انما احنا صعب. وده طبعا تفكير مش مظبوط تماما. علشان كده النهارده انا جاي اتكلم معاكم عن مثال لمدينه جديده اتعملت في قطر اسمها مشيرب قلب الدوحه. المدينه دي تعتبر واحده من افضل المدن اللي متصممه في الشرق الاوسط، ده غير انها مدينه مستدامه بالكامل ونموذج حي ومتنفذ للمدن اللي تنفع عندنا في الدول الحر. بس طبعا قبل ما ندخل في الموضوع خلينا في الاول كده، لو انت اول مره تشوفنا ومهتم بالفن المعماري وتخطيط المدن، انزل بسرعه واعمل سبسكرايب للقناه وشغل زرار الجرس علشان يوصلك كل جديد اول ما ينزل على طول. واهلا بيكم في حلقه جديده من حكايه معماري. انا احمد علي، ويلا بينا نبتدي الحكايه. تصميم المدن في الدول الحر مختلف تماما عن تصميم المدن في الدول اللي الجو فيها كويس او برد. كل منطقة ليها الطريقة اللي بنصمم بيها المدن بتاعتها. بس طبعا للأسف في الفترة الأخيرة المخططين عندنا بقى عندهم توجه كده في انهم يقلدوا الدول الغربية من غير ما يحطوا في اعتباراتهم طبيعة المناخ اللي احنا فيه، والنتيجة اننا فجأة ما بقيناش نقدر نعيش في المدن دي من غير ما نستخدم العربيات، بقينا بنعتمد عليها بشكل أساسي، وصعب جدا تمشي على رجليك. وده طبعا سبب زحمة مرور كبيرة جدا، ده غير التلوث والضوضاء وأزمة الطاقة. وده مش عندنا بس، الكلام ده حصل في دول كتير وكلهم وقعوا في نفس الغلطة. بس مؤخرا في بعض الدول بدأت تفكر انها لازم علشان تحل المشاكل دي مهم قوي انها تقلل العربيات في الشارع وتعتمد اكتر على وسائل النقل العامة، وخصوصا الصديقة للبيئة. ومش بس في اوروبا، لا ده كمان الدول العربية بقت بتعمل كده، بدأت تتخلى عن افكارها القديمة والمباني العالية والمباني الازاز وتواكب العصر وتصمم مدن صديقة للانسان. ومن اهم الامثلة على ده طبعا مدينة مصدر في الامارات، وذا لاين اللي عايزين يعملوها في السعودية، والمدينة اللي جايين نتكلم عنها النهاردة وهي مدينة مشيرب في قطر. قطر على الرغم من انها دولة صغيرة وعدد السكان فيها مش كبير، الا ان الناس هناك مش هيستنوا ان المشكلة تحصل وبعد كده يفكروا لها في حل، لا لازم يكونوا سابقين بخطوة. علشان كده صمموا مدينة مشيرب، ودي مدينة موجودة في وسط الدوحة على مساحة 77 فدان تقريبا. والمدينة نفسها ما فيهاش اختراع، هم بس رجعوا تاني يبنوا بالطرق القديمة اللي كانت بتتصمم بيها المدن زمان، بس طبعا بالتكنولوجيا اللي موجودة النهاردة. والنتيجة كانت مبهرة. يعني مثلا لو بصينا مع بعض كده على تخطيط المدينة من بره هنلاقي ان المباني بتاعتها قريبة من بعض جدا، وبالتالي الشوارع اللي بينهم بقت اضيق. هم كده مش محتاجين شوارع واسعة، لانهم مش عاملين حسابهم ان في عربيات هتمشي فيها. تقريبا كل الشوارع متصممة للمشاة وللمترو الكهرباء. المميز في الموضوع بقى ان ضيق الشوارع ده وقرب المباني من بعضها خلى الشوارع متظللة بشكل كافي، لان اشعة الشمس مش بتوصل لها غير ساعات معينة بس في اليوم، وبالتالي درجة الحرارة فيها بقت اقل وبقت مناسبة اكتر للمشي. ومش بس كده، لا دول كمان زرعوا فيها اشجار علشان توفر ظل اكتر. وفي بعض الاماكن هناك هنلاقي ممرات المشاة، وخصوصا اللي فيها محلات هنلاقيهم عاملينها ممرات متشالة على اعمدة تحت المباني، زي اللي موجود عندنا في الكوربة في مصر الجديدة، علشان الناس تقدر تمشي فيها عادي في اي وقت في اليوم من غير ما يتضايقوا من الشمس. خلاص كده؟ لا، هنلاقيهم كمان في بعض الاماكن عاملين مظلات كبيره بعرض الشارع. المظلات دي بتفتح وتقفل علشان تضلل على الشارع كله. كمان عاملين فيها من فوق خلايا شمسيه علشان تولد طاقه، معنى كده انها وفرت ظل وكمان ولدت طاقه شمسيه. ضربوا عصفورين بحجر واحد. ده غير انهم استخدموا مسطحات ميه كتير في الشارع علشان تلطف من الجو اكتر واكتر. وفي بعض اماكن التجمعات عاملين في الشارع تكييف خارجي بحيث الشارع كمان يكون مكيف. متخيلين؟ طب ده كلام جميل جدا. ايه تاني؟ المدينه زي ما شرحت لكم مخصصه بشكل اساسي للمشاة، يعني مش بندخل فيها بعربيات، وعلشان توصل لها ممكن عن طريق مترو الانفاق، او لو معاك عربيه هنلاقيهم عاملين تحت الارض باركنج كبير جدا بيستوعب لغايه 10,000 عربيه تقدر تركن فيه، وبعد كده تطلع تروح المكان اللي انت عايزه. ولو عايز تتحرك فوق ممكن بقى تستخدم المترو الكهرباء. نفس الكلام مع عربيات الخدمات، كلها بتدخل المدينه عن طريق الباركنج. الشوارع اللي فوق دي بس معموله للمشي او للدراجات، او لو في حالات طوارئ مثلا شرطه، اسعاف، مطافي.
اضافي، غير كده كله في الباركينج. طيب ده كده بالنسبه لتصميم الشوارع. المباني بقى عملوا فيها ايه؟ خلينا اقول لكم. لو بصينا مع بعض على تصميم المباني هنلاقيها كلها متصممه على الطراز الاسلامي، بس معمول فيه لمسه مودرن كده شكلها حلو قوي من بره، بتفكرنا بالمدن العربيه القديمه. بس مش هي دي العظمه. ركزوا معايا كده في التصميم، هتلاقوا ان فكره المباني القريبه من بعض دي مش بس رمي ظل على الشوارع، لا لو ركزنا شويه اكتر هنلاقي ان المباني كمان بترمي ظل على بعضها، فالمبنى ما بقاش معرض للشمس طول النهار، وبالتالي ما بقاش يكتسب حراره زي الاول. كمان تصميم المباني نفسها هنلاقيها معموله من الحجر او واتيفر الماده اللي مستخدمينها، بس واضح ان الحوائط الخارجيه معموله سميكه، وده بيعزل الحراره كويس جدا. كمان نسبه المصمت فيها اكتر من المفتوح، يعني مش عاملين مباني ازاز بالكامل زي ما بنعمل عندنا في اغلب الدول العربيه، لا هم مقللين الفتحات على قد ما يقدروا علشان اشعه الشمس المباشره ما تدخلش المبنى وترفع من درجه حرارته. حتى الفتحات الصغيره اللي موجوده هنلاقيها غطسه جوه المبنى علشان يقللوا المساحه المتعرضه للشمس، وكمان هنلاقي اغلبها معمول فوقيها مظلات علشان تحجب الاشعه. انتوا مستوعبين معايا هم بيحاولوا يعملوا ايه؟ طب خلينا اوضح لكم الموضوع اكتر. الحراره اللي بتيجي عن طريق الشمس دي بتتنقل جوه المبنى عن طريق حاجتين اساسيتين، يا اما بتخبط في الحيطه الخارجيه وتسخنها وبتنتقل لجوه المبنى عن طريق التوصيل، فهم حلوا المشكله دي عن طريق انهم عزلوا المبنى كويس جدا بالحوائط السميكه والعزل الحراري. الحاجه الثانيه ان الشمس ممكن تدخل على طول من الشبابيك وتنقل الحراره عن طريق الاشعاع، علشان كده هم قللوا الفتحات وعملوا فوقيها مظلات او غطوها بحاجه كده شبه المشربيه القديمه، وبكده قللوا من اشعه الشمس اللي بتدخل. وبالشكل ده الشمس مش هترفع من درجه الحراره جوه المبنى، فمش هيحتاجوا تكييفات كتير علشان ينزلوها، وبكده وفروا طاقه. ده كمان في بعض المباني عاملين فوقيها مظلات عملاقه فوق السطح علشان توفر كميه اكبر من الظل، وحاطين على الاسطح خلايا شمسيه علشان تولد طاقه للمدينه بالكامل. كل المعالجات اللي اتعملت دي قللت جدا من درجه الحراره في المكان. تقريبا المدينه فيها حوالي 100 مبنى كلهم حاصلين على شهاده الليد، ودي شهاده او اعتماد دولي بيدوها للمباني المتصممه كويس بحيث تكون صديقه للبيئه، وليها درجات يعني على حسب انت محقق قد ايه من الاستدامه، بوينتس كده بيقيموا بيها كل مبنى. فهنلاقي في منها الفضي والذهبي والبلاتيني. المباني اللي في مشيره باغلبها واخد الشهاده البلاتينيه او الذهبيه. معنى الكلام ده ان المدينه دي تعتبر مدينه مستدامه بالكامل، وده مش كل حاجه في المدينه، انا بس بتكلم عن العماره، بس المدينه فيها حاجات تانية كتير زي التكنولوجيا اللي موجوده فيها والواي فاي اللي مغطي المدينه بالكامل والبيوت الذكيه وحاجات تانية كتير. المهم ملخص اللي انا عايز اقوله ايه؟ العالم كله دلوقتي بيواجه مشاكل كتير في الطاقه، ودي مشكله المستقبل القريب مش البعيد بالمناسبه. ده غير طبعا مشاكل الاحتباس الحراري والمشاكل اللي عندنا فيها رفاهيه الاختيار دلوقتي بكره هتطبق بشكل اجباري، لان الموضوع ما فيهوش هزار. ففكره الطرق الواسعه اللي في وسط المدن والاسفلت الكتير والبيوت البعيده عن بعض، الطريقه دي في التخطيط ما تناسبش ابدا الدول الحر. كمان فكره الاستخدامات البعيده عن بعض، السكن لوحده والتجاري لوحده والاداري لوحده، ده بيخلينا نعتمد بشكل اساسي على العربيات في كل تحركاتنا. هو لازم نفصل بين الاستخدامات علشان نوفر خصوصيه وهدوء، بس مش بالشكل اللي بيتعمل عندنا ده. التخطيط الصح ان اي حاجه انت عايزها في حياتك اليوميه المفروض ما تبعدش عنك اكتر من 5 أو 10 دقائق بالكتير، وتقدر تروحها مشي او بالعجله مثلا، لان ده هيقلل جدا من الزحمه والتلوث والضوضاء. علشان كده لازم نبص حوالينا ونشوف الدول بتعمل ايه وبتغير تفكيرها ازاي، ونبدا نمشي على نفس النهج. وما دام احنا كده كده بنطور وبنبني مدن جديده كل يوم، يبقى لازم نحط في اعتبارنا المناخ اللي احنا عايشين فيه ونصمم على اساسه، وما نعملش حاجات ممكن تكون هي المشكله بتاعت بكره. وبس كده خلصت حلقتنا النهارده. لو الحلقه عجبتك ما تنساش بقى اللايك والشير مع كل الناس المهتمه، واشوفكم ان شاء الله في حلقه جديده وحكايه جديده من حكايه معماري.